تخافش عليه، ربي يجيب. وديك الجهة وين راهي؟ تواليت. حبيت نشوف برك. اروح نوريها. هكذاك حتى بيت المزيد قسميها. إيه، لازم les étagères هنايا. ايه، ربي يفرج علينا. يفرج عليك في الجبانه ان شاء الله. زهرة، زهرة، زهره، زهره الزوبياوي. يرحم والدك، خليني شوية مع بنتي. ما عندكم ال secret مع بعض؟ ما عندنا حتى secret. معليش. خلينا دقيقة. هاك المصروف تاعك. اخرج عليا. شدي قلت لك. بعد عليا. إيه ما بياش وجهك، بيا على وجه دراري برك. دراري مستحقين باباهم، ما رزق على الله. يا خلاص ما نبقاوش دوك نلبزو ونبشو.